ملايين المشتركين وآلاف التعليقات الإيجابية. هذا هو الإحساس الحقيقي باليوتيوب. انتباه يا رفاق، ينبغي عليكم الابتعاد عما يلي إن كنتم ترغبون بتحقيق النجاح، وافعلوا العكس تماما إن وجب. إليكم نصيحتي الأولى. 1. الكمية هي الجودة. يجب أن تكون هذه قاعدتك الأولى. لا يهم ما هو المضمون الذي تنشره، قم فقط بالنشر بشكل مكثف. في حال كنت الشخص الوحيد الذي يعمل في مدونتك وتقوم بجميع أعمال الكتابة والتصوير والتحرير والتدقيق وجميع ما يفعله أصحاب المدونات، فاستنفذ جميع قواك. نعم، يمكنك مشاركة بعض الفيديوهات عالية الجودة، لنقل من 2 إلى 3 مرات أسبوعيا، ولكن من يرغب بذلك عندما يكون بالإمكان إغراق المشاهدين بالفيديوهات التافهة. 2. النشر عند الساعة 2 صباحا أو 3 صباحا أو 4 صباحا. وصلت الفكرة؟ يسير كل شيء على ما يرام. لا تفكر حتى بالبحث عن الوقت الذي قد يكون به جمهورك المستهدف نشيطا على شبكة الإنترنت، أو بالأوقات التي تنشر بها القنوات الأقل نجاحا. فإن انتهيت من تعديل مشروعك في تمام 1:52 دقيقة فجرا، فامض وقم بمشاركته مع العالم. 3. الكذب بإسهاب. مهلا، فهذه تجارتي. استخدم اليوتيوب كعالم موازٍ لك، بحيث تكون خبيرا في أمور ليس لديك أي فكرة عنها. قدم نصائحا عن الصحة واللياقة البدنية. لا يهم ما إذا كنت قد ذهبت للنادي الرياضي مرة واحدة لالتقاط صورة بملابس التمرين. قم بالتعليق على جميع الأجهزة الجديدة. أخبر الناس بما عليهم ارتداؤه وبطرق الحفاظ على المكياج وبكيفية الخروج من الاكتئاب. صف نفسك دائما على أنك خبير نابغ في كل شيء. يمكنك أيضا اختلاق قصص عن المشاهير. 4. السرقة من المدونين الآخرين. هل استنفذت أفكارك بعد نشرك للفيديو الرابع؟ حسنا، من حسن حظنا أن هناك أناس آخرون لديهم دائما الكثير من الفيديوهات. يمكنك الذهاب بجشع إلى إحدى المدونات وسرقة الفيديو تلو الآخر والفكرة تلو الأخرى، أو يمكنك القيام ببعض الأعمال وسرقة الأفكار من عدة مدونات شهيرة. وعندما أقول الأفكار، أنا لا أعني بذلك مواضيع الفيديوهات. اسرق كل شيء. قم بنسخ ولصق المقاطع الصوتية، وإن تضمن ذلك بعض اللقطات التي يقوم بها المدون، قم فقط بتقليد كل ما يفعله. أخبرهم فقط بأن الشيطان أرغمك على ذلك. لا مشكلة لدي بهذا. 5. انتقاد الآخرين كثيرا. ليس هناك ما يسمى بمجتمع اليوتيوب. إياك أن تتعاون مع غيرك من المدونين، اكرههم فقط. أجل، يمكنك أن تذكر كم هم بشعون وأعلق على خياراتهم في ارتداء الملابس، وانتقد أسلوبهم في السرد، وقدم ملاحظات على المواضيع التي ينتقونها، واصف نيها بأنها من الماضي صحيح، واصف أصواتهم بالسيئة، أو اسخر من جودة فيديوهاتهم. فالسماء وحدها هي حد خياراتك. عفوا، هذا غير صحيح، الجحيم هي الحد. وعند الانتهاء من كراهية المدونين، انتقل إلى نقد الكتاب أو صانعي الأفلام، خاصة المبتدئين منهم. لا تكلف نفسك بتقديم أي نقد بناء. قل فقط بأن أعمالهم تافهة، واحرص على وضع إشارة لهم. 6. كن مثيرا للجدل. سيكون من الصعب العثور على طريقك الذي تنفرد به، نظرا إلى اهتمام معظم الناس في العالم بالقضايا ذاتها. لذا لتحظى بانتباه العالم بأسره، خالف الجميع بأبسط الأمور. أخبرهم بأن الأرض مسطحة كي تتميز وتكون مختلفا. لا يهم إن كان ذلك سيجعلك تبدو غبيا ما لم تدعم وجهة نظرك ببعض الأدلة. ولكن من جديد، لما تبحث عنها عندما تكون تعلم ما تقول؟ 7. اجعل فيديوهاتك طويلة جدا. لا يهم ما إذا كنت تحتاج إلى 2 دقيقة فقط للإجابة عن السؤال الذي قد وعدت الجمهور بتفسيره. ابدأ بمقدمة من 10 دقائق حول أهمية طرح هذه المشكلة، ومن ثم في الوقت الذي قد فقدت به معظم متابعيك، تناول الموضوع الفعلي مع تكرار نفس الفكرة بكلمات مختلفة. كلما كان الفيديو أطول كان ذلك أفضل. 8. الخداع لتحظى بالفوز. الاختراع المفضل لدي.
ربما خداع الناس بالعناوين الجذابة هو أفضل وسيلة للاستحواذ على قلوبهم. أطلق على الفيديو الخاص بك اسم ستصدم عند معرفة سر طفولة بيونسي، وبدلا من ذلك تحدث عن مبيعات قزم الحدائق. سيحب متابعوك تعرضهم للخداع، وسيضيعون 10 دقائق من حياتهم في مشاهدة فيديو لم يرغبوا بمشاهدته في الأساس. 9. الصوت ذو الجودة العالية أمر مبالغ به حقا. لا يهم ما إذا كنت تصور فيديوهاتك الخاصة أو كنت تستخدم صورا وتسجيلات للفيديو، يمكنك دائما العثور على طريقة للحصول على أسوأ جودة صوت ممكنة. فإذا كنت تقوم بالتصوير، لا تكلف نفسك عن استخدام ميكروفون جيد أو تسجيل صوت بشكل منفصل، حيث يحب الجميع الاستماع إلى أصوات الرياح تعلو صوتك أو إلى ضجيج الخلفية. إن كنت ترغب بتعليق احترافي على الصوت فانسى الأمر، واجعل التطبيقات تتولى مهمة قراءة جميع كتاباتك. وهكذا يمكنك أيضا ترجمة فيديوهاتك إلى لغات مختلفة، وتولي مهمة قراءة تحفتك الفنية إلى مترجم جوجل. من منا لا يحب الصوت الثابت للرجل الآلي؟ وفي كلا الحالتين لا تنسى إضافة بعض الموسيقى الصاخبة، بحيث لا يتمكن أحد من سماع ما تقول، حيث ستضيف بعض الغموض إلى المحتوى الذي تقدمه. أجل. 10. كذلك لا تهتم بجودة الصورة. هل تصور لقطات فيديو خاصة بك؟ حسنا، لا تستثمر أموالك بشراء كاميرا حقيقية أو حامل ثلاثي الأرجل. ستفي بالغرض وضعية السيلفي بهاتفك، وكلما تحركت جاعلا الكاميرا تهتز كان ذلك أفضل. وإن كنت تستخدم لقطات لشخص آخر لترفقها إلى سردك، فاختر أسوأ الفيديوهات والصور من حيث الجودة. ويفضل وجود علامات مائية في كل مكان. اسرق الصور الشخصية والفيديوهات، وإياك أن تزعج نفسك بسؤال مالكيها عما إذا كانوا يمانعون بأن يكونوا جزءا من قناتك الناجحة. من سيمانع؟ 11. تجربة التصميم. كلما زادت ازداد المرح. لا تحاول أن تصنع أسلوبك الفريد وتلتزم بمجموعة من الخطوط وتأثيرات الفيديو. اجعل كل لقطة تتحرك وتهتز وتتحول إلى شكل قلب، تماما كما هو الحال بتأثيرات الباوربوينت القديمة، ومن ثم تتلاشى إلى اللون الأرجواني. في الواقع لا تقيد نفسك بالأرجواني، استخدم القدر الذي تشاء من الألوان، واجعل المحتوى رديئا أكثر عن احترافيا أكثر مع هذه الخلفيات الرائعة أحادية اللون، وصور تم اقتصاصها بطريقة سيئة من المنتصف أو من مكان آخر. لم يعد هناك أحد يحب التناسق. أما بالنسبة للخطوط فاستخدم تلك التي لا يمكن لأحد قراءتها. أتتذكر الغموض؟ واتجه دوما لاختيار أصغر حجم ممكن، وكلما ازداد عدد الخطوط المستخدمة في الفيديو كان ذلك أفضل. سمعت بأن هناك جائزة من يوتيوب خصيصا لذلك، وتماما كما هو الحال مع الصورة الكاملة. اجعل تلك الحروف ترتجف وتتحرك وتختفي قبل أن يتمكن أي شخص من قراءتها. 12. لا تهم مطلقا الطريقة التي تقدم بها محتواك، ومع ذلك فإن أفضل صورة مصغرة للفيديو الخاص بك هي أي لقطة عشوائية يختارها لك اليوتيوب. وماذا عن كل ذاك الوصف والوصول؟ الاهتمام بهذه الأمور مضيعة للوقت. أما بالنسبة لاسم الفيديو فحتما الاسم الأمثل هو مشروع جديد نقطة 13 نقطة MOV، ويجب ألا تكتب شيئا في صندوق الوصف، لا شيء. 13. يحب الجميع الإعلانات المرتجلة. عند حصول مدونتك على بضعة آلاف من المتابعين، وهو أمر مضمون الحدوث إذا اتبعت هذه النصائح بالطبع، فدلل جمهورك بالإعلانات المرتجلة. أضف إعلانا عرضيا ل20 ثانية لمعجون الأسنان العضوي الجديد الذي حدث أنك قد جربته وأحببته. وللفتيات لا تنسين ذكر جهاز تصفيف الشعر الذي قد قمتن باستخدامه. لا يهم ما إذا كان الفيديو بعنوان كيف تصبح متحدثا لبقا، طالما أنك تحصل